السلام عليكم صحاباتي الزوينات المويمات الخواتات، نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال وفي احسن ظروف، ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وتكونوا cinq cinq وناشطين وماشطين، ونهار الخايب تكونوا غايبين. الله يبعد عليكم شر الخلق، اللهم امين يا رب العالمين. وكما عودتكم دائما البنات، قبل ما غادي نبدا معكم هذا النهير ديالي او هاد الفيديو يا اختي، نصليو على النبي. يلا اختي بسم الله نصليو على النبي، هاد نبداو ان شاء الله يا ربي حبيبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اليوم نهار جديد أو فيديو جديد. اليوم بديت معكم النهير ديالي يا البنات ما الصباح. ايوا يا البنات راه كنت حكيت لهم عن بالليل وصبحتهم محكوكن وحطيتهم في ال potager يتقطروا وحتى الصباح غادي هاد خملتهم. ايوا يا اختي كانوا الماعن ولاو لي حالتهم كوكوطات بريقات برارد غلاي كلشي يا البنات ما بقى فيه ما يتشاف، ولاو من داخل ومن برا. ايوا يا البنات حكيتهم هكايا بالليل كنت نحيدهم راه ما شاركتهمش معكم. تعرفوا الفرن راه ما كيخليش فيهم في الحموم. كما قلت لكم وهكايا هذا الوقت ديال الفول ديال القوقه ديال هكايا ديال هاد القناريه راه كيصبغوا الماعن. الكوكوط هكا ما كتسلقي فيها شي حاجة راه ما كيبقى فيها ما كيتشاف. ايوا قلت نحيدهم يا البنات ما كيتوسخوا وما كيبقاش يعجبني نغسلهم في خطره. هذاك الشيء ما درت يا البنات، واخا الفرن راه خارج عليهم بالحموم، ولكن ما عندنا ما ندير. كندوز واحد الايام كنميك عليهم وكنولي نحكهم. كيوليو هكايا كتحطيهم على الفرن، وراه واخا كتحكيهم يا البنات كي اليوم كتولي تخدميهم كيوليو كيما كانوا بحال ما عمرك ما درتي حتى شي حاجة. ايوا يسهل الله ونديروا شي فرنوت حنايا جديد ونبدلوا هذا الفرنو. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى يعطينا شي رزيق باش نبدلو حنايا هذا الفرنو ونعفو علينا الله من هاد الحكان. كل برا البنات كيجيك واحد الملل، راكي كتغسلي بحال اليوم كتحضري لهم واحد الحكة ولا غدا كيصبحوا كما كانوا، من كتخدميهم كيرجعوا كما كانوا. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يا ربي يسهل على الجميع اللي كيتمنى شي حاجة الله يسهل عليه ويطلبوا مع الله يحقق ليه الامنيات ديالو. ايوا يا البنات هذاك الشيء ما درت، حكيتهم في الليل حطيتهم يتسقطروا، قلت في الصباح غادي نخملهم هما الاولين نرجعهم لبلايصتهم، كل حاجة نردها لبلاصتها. هذاك الشيء ما درت، خملتهم ورجعتهم لبلايصهم. هما اللي نضطر وجدوا هذاك الفطير وفطرنا وسالينا ونكمل النهير ديالي. دخلت الكوزينة هزيت هذوك الماعن قلت نغسلهم نحيدهم هما الاولين. راه déjà مشاركة معكم انا الشغل دائما ديالي تنحيد الماعن هما الاولين، هاد كنكمل الشغل ديالي. الماعن كنحيدهم من الطريق وكنخوي ال potager بخطره، وهاد اللي عندي شي حاجة هاد كنزيد ليها نيشان. وكنشكر المتتبعين ديالي اللي كيسولوا فيا كيقولوا لي سبب الغياب ديالك، ما بقيتيش تحطي لينا الفيديوهات، ما بقيتيش تحطي لينا كل نهار، ما بقيتيش تحطي لينا هكا. واخا ما كنحطش كل نهار، ولكن كنت كنحط هكا نهار يومين او نهار 3 ايام، ولكن دابا راه تقريبا شي 2 سيمانات ما حطيت حتى شي فيديو. ايوا يا البنات ما عندي هكا، ما كيكون شي ظروف ما كتلحقيش تحطي حتى شي حاجة، غير ظروف عائلية يا البنات. هادشي اللي غنقول لكم. هكا يا الضياف كيجيو عندنا، شي داخل شي خارج، ما كنلحقش نسجل حتى شي فيديو. كما قلت لكم ظروف عائلية هي اللي ما مخلياني ما نحط حتى شي فيديو، هي سبب الغياب ديالي. هادشي اللي غنقول لكم يا البنات، وان شاء الله غادي نقول لكم سبب الغياب ديالي والظروف ديالي. ان شاء الله غادي نحطها لكم في شي فيديو ان شاء الله، شي فيديو هكايا اخر غادي نحط لكم سبب الغياب ديالي اللي ما كنحطش لكم شي فيديو. ولكن البنات هذا الفيديو راه مسجل عندي قديم قبل ما تكون هاد الظروف دابا اللي حنا فيها. هاد الفيديو راه مسجل قديم، راه غير كنمونطيه. هذاك الشيء ما درت البنات، وان شاء الله كما قلت لكم راه غادي نقول لكم الظروف اللي ما مخليانيش ننزل لكم شي فيديو. ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو خاص وغادي نشرح لكم. ايوا يا البنات، من بعد ما غسلت الماعن وساليت، دزت غادي ندير واحد البسبوسه وغادي نخرجوا هكايا للطبيعه، غادي نخرجوا مالين الدار. هاد البسبوسه اللي كتجي زوينة يا البنات، اللي كنحتاج فيها كاس ديال الزيت، كاس ديال الزيت ما عامرش ديال العنبه، كاس ديال سنيده، 3 البيضات، 2 خمارات حمرين، 3 الكيسان ونصف ديال السميده الصفراء يا البنات. وكما قلت لكم هاد البسبوسه اللي غادي نديروها وغادي نخرجوا حنا مالين الدار نبدلوا هكايا الجو. راه الطبيعة ولات زوينة، ولكن هي اللي خرجنا فيهم يا البنات. ما نعاود لكمش عليه، لما كان الريح تيطير يا البنات. لابسه الحوايج تا واقفة، تا ما قاداش تزيدي، ما قاداش تمشي. وهكاك البنات البرد تيطير الريح يا البنات، من كتحطي الحاجة هكايا الريح مع البلاصة خاوية، هذيك البلاصة اللي مشينا ليها، هذيك اللي مشينا ليها نجلسوا، تعرفوا خاوية وما فيها هكا ما حداش الديور بزاف، تعرفوا من كيجي هذاك الريح كتحسي براسك راه انت غادا طيحي. ايوا يا البنات، هذاك الشيء ما درنا، قلت ندير هاد البسبوسه ونديرو شي بريد هكايا ديال اتاي، وهذاك نديرو اللي كتب الله، ونخرجوا ونبدلو هكايا الروتين ديال الدار. كتعرفوا البنات راه بعض خطره كيجيك الملل، والله العظيم لما كيجيك الملل، لما كل نهار اللي كتباتي عليه كتصبحي عليه. ايوا يا البنات، قلنا نبدلو النهير ديالنا ونبدلو الروتين ديالنا. هذا راه كما قلت لكم، راه سجلت لكم هذا الفيديو راه هذيك العطلة اللي كانوا شادين الوليدات، كانوا شادين العطلة، هذيك الساعة سجلت هذا الفيديو وما لحقتش نمونطيه ونحطو لكم. وهذه هي البسبوسه ديالنا من بعد ما وجدت يا البنات، راه جات غزاله، جات زوينة، رانا déjà حاطاها لكم في فيديو في اول ملي بديت القناة، راه déjà حاطه هاد الطريقة ديال البسبوسه. شوفوا ما شاء الله جات البنات، راه سقيتها، درت هكا واحد الشرائح ديال البرتقال ودرت ضفت عليهم سنيده وحطيتها طابت مزيان، وسقيت بها هاد البسبوسه ووليت دهنتها بال confiture وهكا ودردرت عليها الكوك. وهذه هي البسبوسه يا البنات، جات ما شاء الله راه جات غزاله، كنتمنى منكم تجربوها. راه كتجي بمكونات بسيطة، ولكن هي كتجيب واحد المذاق اللي غزاله، مذاق البرتقال. راه درت فيها كاس ديال العنبه ديال العصير ديال البرتقال. اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. دابا راه غادي نجمع يا البنات، غنقطعها ونديرها واحد الباطه، وغادي نطيب واحد البرة ديال اتاي، ونتلاقاو ان شاء الله من نخرجوا هكايا الطبيعة. راه خرجنا يا البنات، ودابا رانا ما باغياش نشد هكا مالين الدار، ما كيبغيوش يبانوا، كنحترم اي واحد. شنو نقول لكم، هذيك البسبوسه راه قطعتها ودرتها في هذيك الباطه، وكانت هذيك الكيك راه كانت عندي دايراها، هكا دايرة واحد الكيك واحد ال moule طويل، ودايرها في هاد الباطات، هي قطعت منها قطيعات وطيبنا واحد البريريد ديال الاتاي، ودرت شوية البنات في الطرموشه عفوا سمحوا لي ما بقيتش نحط الفيديوهات والله الا الهضرة بقات كتمشي لي. ودرتها في الطرموسه وباش تبقى سخون، باش يبقى سخون اتاي البنات، حيت راه ما تصوروش البرد والريح اللي تيطير. ايوا قلنا نبدلو النهير ديالنا ونبدلو بلاصة بلاصة ونبدلو مكان مكان. هذاك الشيء ما درنا يا البنات فاش كتولي عندنا واحد الطاقة اللي كان الطاقة الايجابية، كنخرجوا من هذاك الضغط اللي عليك في الدار، كتخرجي شوية كتبدلي وهكا كتدخلي عندك واحد الطاقة الايجابية. وهذا الشيء ما درنا يا البنات، خرجنا الطبيعة، خرجوا هكا العائلة كاملة خرجات، الوليدات الصغار الكبار كلشي خرجنا. ايوا يا البنات بحال كانت واحد الجليسه تمنيتها اي وحده ولا اي واحد او اي ام او اي اخت، كنتمنى لها هاد الجلسة عائلية وفي الطبيعة. ما شاء الله راه غزاله يا البنات، وكتفتح لك الشهية والوليدات تيلعبوا. ما نعاود لكمش. ايوا يا البنات، كنشربوا اتاي وكناكلوا هاد الكيك، وبسلامه عليكم.